مساء الفل والجمال عليكم. ايه ازيكم عاملين ايه؟ وحشتوني كتير. رجعت لكم فيديو جديد. بس الفيديو النهارده هيبقى مختلف تماما. النهارده بقى يوم كده نقدر نقول عليه يوم اعاده التدوير. انا تقريبا النهارده ما خرجتش من المطبخ. حاولت كده اشوف ادور في الاشياء اللي عندي كده في التلاجة واعمل لها اعاده تدوير. اول حاجه كده بقى زي ما انتم شايفين كده ده البانيه. كنت عامله بانيه امبارح، فاتبقى منه كام قطعه كده، حبيت اعمل لهم اعاده تدوير ونعمل كده اكله جديده كده النهارده. علشان برضو يبقى فيه اختلاف وكده الولاد ما يملوش. بس طبعا لو انت اول مره تشرفيني، ما تنسيش الاشتراك بالقناه وتفعيل الجرس للكل، وتنسوش بقى اللايك الجامد عشان نوصل الفيديو لاكبر عدد من المشتركين. دلوقتي بقى هقول لكم ايه اللي معايا انا. كده جبت طاجن، قطعت فيه بصلايه، ومعايا هنا بطاطسايه قطعت برضو، لا 2 بطاطس، وعليهم طماطمايه وعليهم جزرايه، وكنت عصره برضو حوالي طماطميتين برضو. جبت بقى التوابل كده، جبت الطاجن، جبت التوابل بتاعتي. حطيت نص معلقه من الكمون، نص معلقه من الفلفل الاسود، كل حاجه نص معلقه، نص معلقه من القرفة، نص معلقة من الكزبرة الناشفة، نص معلقة من كمان، نص معلقة من الشطة. بصوا بقى يعني المهم كل التوابل اللي عندي حطيت منها نص معلقة نص معلقة. معلش بس عشان خاطر انا نسيت انا كنت حطيت بس كده، وقلبتهم كده بقى مع البصل، وبعد كده هحط برضو البطاطس والطماطم والجزرة كده اللي كنت مقطعاهم. ده كده بقى عندي اكل كده، يعني عارفه اللي هو على قد الايد كده، يعني اي حاجه موجوده عندك في التلاجة نعمل لها اعاده تدوير، بطاطسايه مش عارفه المهم نعمل منهم اكله والسلام. هبدا بقى احط بقى تاني، برضو هعيد نفس اللي انا عملته، واحط بقى نص معلقه من جميع التوابل اللي متواجده عندي او اللي حطيتها في الاول. اخلص كده بقى ونشوف بعد كده هنعمل ايه. زي ما انتوا شايفين هحط كده نص معلقه برضو من كل حاجه. وحطيت طبعا معلقة بقى من الملح كده كويسة يعني. اكتر ممكن من نص معلقة، نقدر نقول عليها معلقة صغيرة. خلاص كده، وبعد كده هضيف بقى الطماطم المعصورة. حطيت بقى نص كده من الفلفل الحار، طبعا لو انتي مش حابة ما تحطيش. وجبت بقى الزيت كده وحطيت شوية كده على الوش، حوالي برضو معلقتين كده او حاجة عشان برضو ما تبقاش دسمة قوي. تمام كده بقى، حطيت الطماطم، وبعد كده بقى هجيب الورق الفويل واغلفها واحطها في الفرن على الصاج مباشرة. عايزه اقول لكم بقى اللي ما جربش بقى الاكل في الطاجن فايته كتير جدا بجد. اكل الطاجن بيبقى ليه طعم تاني خالص خالص. بس كده بقى، خلاص بقى لفيته بورق الفويل، هدخله بقى الفرن. خد حوالي من نص ساعة لساعة الا ربع، في الحدود دي برضو، كل واحد على حسب فرنه، لان البطاطس برضو مش هتاخد معايا سوا جامد. جبت بقى كده بقى اللي هي وصفتنا الرئيسيه بقى اللي احنا هنعمل لها اعاده تدوير، البانيه، وقطعته كده بقى في الكبه الصغيره. هبدا بقى اقطعه كده زي ما انتم شايفين عشان هفرمه ناعم شويه. عشان هنعمل منه حواوشي بالفراخ. هو دي بقى اعاده التدوير اللي انا فكرت فيها. فكرت ان انا بدل ما الولاد يفضلوا ياكلوا فيه بانيه هيزهقوا. ف زي ما انتوا بقى شايفين كده، انا خلاص بقى، كنت خلاص بقى فرمت وخلصت وحطيت عليه حبة توابل كده وشطة. جبت بقى عندي العيش، على فكرة مش شرط خالص ان العيش يكون طازة. انا بعمل حواوشي عادي بعيش ممكن يبقى من امبارح عادي، مفيش مشكلة. يعني عيش بايت عادي جدا، هو مش بايت عند حد غريب. بس بقى هقطع كده، يعني في حاجات اعملها، يعني في عيش اعمله نصاص، وفي عيش اعمله كده كامل، علشان الولاد طبعا. هفتح كده النص وهدهنه بقى. انا عندي خليط هنا من الزيت على السمنة. تمام، بدهن الاول العيش كده زي ما انتم شايفين، وبعد كده هاخد الكمية المناسبة
من الحشو بقى اللي عندي بقى اللي هعمله ممكن بقى اعمله لحمه مفرومه، هعمله فراخ زي ما انتم شايفين كده، زي بقى ما انت حابه تعمليه. برضو ممكن تعملي حواوشي السجق. طبعا السجق بيتعمل بكذا حشو. انا عملت النهارده بالفراخ البانيه اللي هي المفرومه. وده تاني بقى الرغيف التاني بقى ده هعمله بقى سليم زي ما هو كده لينا بقى والبابانا وكده. هدهنه برضو. وبعد كده هحط برضو جزء من الحشو. عايزه اقول لكم انا تقريبا ما خرجتش فعلا من المطبخ، بقيت عماله ادور بقى في تلاقي ايه البواقي اللي عندي، واعمل منها اكل وكده. يعني النهارده هيكون يوم بقى اكل وحلو وكل حاجه بقى. وطبعا مواعين ومش عارفه ايه ودربكه في المطبخ. يعني اليوم النهارده ما خرجتش تقريبا من المطبخ. بس بجد والله هو فعلا اكتر مكان انا بحبه، يعني عايزي بالنسبه لي لو قعدت فيه اليوم كله ما بتعبش ولا بزهق منه. جبت بقى كده طماطمايه وقطعتها عليها فلفل حار وتبلتها، علشان بقى احطهم بقى كده على جوه جوه الحواوشي كده اهو. عشان انا بحبه كده، بحبه بالطماطم، والولاد برضو بيحبوا كده. وبرضه هحط معاه قطع كده من الجبنه الموتزاريلا. زي ما انتم شايفين عندي جبنه موتزاريلا قطع. عايزه اقول لكم بقى لما بتسيح كده بقى مع الحواوشي بتبقى تحفه تحفه. النوع اللي انا جايبانه حلو قوي زي ما انتم شايفين كده. بحط كده قطعتين. اهم حاجه بجد عشان تمط لازم فعلا يكون نوع الجبنه نفسها كويس. تمام. ده بقى كده حار بقى لينا احنا بقى مش للولاد، فزودت فيه شويه الفلفل. هحط برضو الجبنه الموتزاريلا. وده كمان برضو. بس كده ده بقى، لا ده بقى ممكن بقى محطش فيه خالص، هسيبه كده للولاد، احط فيه بس الجبنه الموتزاريلا بس. ويبقى كده خلاص خلصت. هاخدهم بقى واروح على الجريل على النار. انا ما بعملش الحواوشي في الفرن، انا بحب اعمله على الجريل. تمام. هحطهم بقى وادهن. دهنت طبعا الجريل نفسه من نفس المادة الدهنية. وهدهن برضو الوش بتاع الحواوشي. وهسيبهم بقى براحتهم. بس طبعا بتوع الولاد انا مش هزود عليهم كمان يعني السوا قوي، وبتوع الولاد هطلعهم فاتحين شويه. انا بحب بقى بتاعي انا وزوجي بيكون لا غامق، انا بحبه غامق قوي وجوزي برضو بيحبه كده، فبتاعي انا هغمقه اكتر بكتير عن بتاع الولاد. بتاع الولاد هطلعه لهم كده فاتح كده وحلو. كنت بقى هنا بقى بحمر شعريه علشان اعملها بقى جنب طاجن البطاطس. علشان هعمل رز بشعريه. فكنت بحمر الشعريه كده وحبيت يعني ان انا اوريكم اللقطه دي، بس يعني ما كملش. هنا بقى خلاص كان كده الطاجن بقى بعد ما عدى عليه حوالي ساعه الا ربع كان خلاص. هفتح بقى عليه الشوايه كده ياخد لون خفيف. كنت خلاص كده طفيت عليه. ده بقى بتاع الولاد اهو. بصوا بقى شايفين بقى الجبنه، شايفين الجبنه بقى وبتمط كده وتحفه. الجبنه بقى وحلاوتها لما بتكون فعلا نوع نظيف بتبقى تحفه. ده بقى الشكل بتاعه. وده بقى شكل البطاطس بقى الطاجن. عايزه اقول لكم بجد بجد روعه. اللي فعلا ما اكلش في الطاجن بجد يا جماعه يعني فايته كتير. الطاجن بيدي طعم تحفه قوي لاي حاجه عامه. انتظروا مني، انا هعمل لكم طواجن جايه ان شاء الله كتير لان انا بجد بحب قوي الطواجن. هنا بقى خلاص بقى ده بقى بتاعنا احنا بقى زي ما انتم شايفين بقى زودت عليه شويه السوا. احنا بنحبه كده وبنحبه كمان يبقى مقرمش اكتر كمان، فعشان كده زودت عليه السوا اكتر. بص بقى. وده بقى خلطة بقى من الكاتشب كده، الصوصات بقى الكاتشب على المايونيز والمستردة بقى. وهم بقى بجد. ده كان بقى الغدا. اعادة تدوير كده بقى، دوري كده في تلاجتك شوفي اي حاجة عندك اعملي لها بقى اعادة تدوير كده. يعني انا كده كان تقريبا البانيه اصلا كمان كان عندي كان قليل، فكده كده ما كانش هتبقى اكلة. انا فكرت بقى اللي هو لا، عملت اكلة بقى من لا شيء. جينا بقى بعد كده بقى في السهرة بقى عايزين بقى ناكل حلو، مش
انا ولادي ما ينفعش، لازم يوميا يبقى فيه حلو. كان عندي بقى كيك كده. طبعا لو عندك كيك بقى بايظ اوعي ترميه. بس ده طبعا ما كانش كيك بايظ عندي، ده كان كيك زياده وكنت شايلاه في التلاجة. زي ما انتم شايفين بسم الله ما شاء الله، هو هش وطري وتحفه جدا. جبته كده وقلت بقى هعمله هو كمان اعاده تدوير. مش عايزه اكله كده واعمله يعني كيك عادي وكده. قلت بقى فكرت ان انا اعمل سوسيس رول. السوسيس رول طبعا جبته بقى كده ورحت مقطعاه، وبدات بقى احط بقى ايه معلقتين لبن، معلقتين كده، وزي اعجنه كده او بخلي يشرب اللبن. تمام، عشان لما اجي افرده يبقى كله يبقى سمك واحد وكده. المهم زي ما انتم شايفين كده خلاص كده كان قوامه كده تمام كده، هعرف افرده. حطيته كده على الصينية على ستريتش، وحطيته على الصينية، وهبدأ بقى افرد بايدي وبالنشابة لحد بقى ما اعمله كده مستطيل على قد ما اقدر اسويه زي ما انتم شايفين. بجد عايزه اقول لكم الفكرة دي بجد والله، يعني عايزه اقول لكم جبارة بمعنى الكلمة. انا فكرت فيها لما لقيتهم مستعجلين وعايزين ياكلوا بقى حاجة حلوة ومش عارف. طب انا لسه بقى هعمل تورته مثلا، او هعمل جاتو، او هعمل جاتو شاتو، او المهم بقى انا افتكرت بقى ان انا كان عندي بقى الكيك بقى كان زايد في التلاجة، ففكرت بقى في الفكرة دي، وبجد فعلا فكرة تحفة. عايزه اقول لكم من الشكل ان هي هيعجبكم جدا جدا. استنوا لنهاية الفيديو وشوفوا بجد وتابعوا الشكل والطعم وكل حاجة، بجد هتبقى تحفة. كده خلاص بقى كنت عملته كده على قد ما قدرت، يعني حاولت يعني ان هو يبقى مستطيل. جبت بقى عندي كان شوكولاتة قبل الدهن، دي انا اللي عاملاها. هبدأ بقى كده اوزع عليه. يعني هي كان المفروض مثلا ان انا ممكن اللي مش حابب شوكولاتة كان ممكن يعمل الكريم جانتيه. بس انا ما كنتش حابة بصراحة، اني كنت تعبانة بقى طول اليوم، فمش حابة اللي هو ايه اعمل كريم جانتيه. فخليته كده كله شوكولاتة في شوكولاتة، حاجة كده بقى منتهى الشوكولاتة. بدأت بقى كده ألف بقى بالاسترتش. هبدأ ألفه بقى على شكل رول كده زي ما انتم شايفين كده اهو. بصوا انا مش عارفة، انا لابسة الجوانتي في الايد اللي تقريبا انا ما بستخدمهاش مش عارفة ليه. تمام. خلاص بقى هخلص كده، وبعد كده هاخده بقى اظبطه كده على قد ما اقدر، وهاخده بقى احطه في التلاجة حوالي نص ساعة كده، وبعد كده بقى ايه هنقطع. ما تنسوش بقى لو عجبكم الفيديو اللايك الجامد عشان نوصل الفيديو ان شاء الله لاكبر عدد. ولو انتوا لسه اول مره تشرفونا، ما تنسوش الاشتراك بالقناه وتفعيل الجرس للكل عشان يوصلكم كل جديد مننا. هنا كده بقى كان خلاص عدى عليه بتاع نص ساعه في التلاجة. بدات بقى اقطعه زي ما انتوا شايفين اهو، تماسك وبقى جميل جدا. بدات بقى اقطعه كده اهو، وبعد كده هنقله بقى في اطباق التقديم، وهزوقه بقى. هنا بقى بنقله كده اهو في الاطباق. بص بجد شكلها تحفة قوي. عايزه اقول لكم هو عايزه اقول لكم هو قريب لايه، هو قريب قوي للهوز. كيك الهوز اللي بنشتريه من بره، عايزه اقول لكم هو بالظبط يعني نفس المذاق بالظبط. مع الاختلاف في الكريم شانتيه ان الهوز بيبقى داخله كريم شانتيه. بس لكن هو ده بس الاختلاف الوحيد، لكن بجد انت تحس كأنك بجد بتاكل هوز. جبت هنا بقى عندي شوكولاته، سايحه شوكولاته بيضه وهسيح برضو شوكولاته دارك، وقلت كده ازوق بيهم كده عشان نطفي اللون كده اللي هو الدارك خالص ده. تمام. طبعا انت ممكن تزوقي باي حاجه زي ما انت محبه، انا اللي متوفر عندي كنت بزوق بيه. ودي بقى الشوكولاته الدارك برضو كده قلت هديها كده برضو خطوط كده عشان يبقى شكلها تحفه وطعمها طبعا.
بصوا بجد انا عايزه اقول لكم هي ما خدتش معايا 10 دقايق وكانت الوصفه جاهزه. خرجت الولاد قلت لهم انا عملت لكم سويس رول. سويس رول المفروض بياخد بياخد وقت وعجن وكده احنا عملناه كده اهو بالكيك يعني اي كيك عندك يكون متبقي، يكون مثلا اتكتم منك اي حاجه، يعني قومي دلوقتي بوظي كيكايه واعمليها منه. بس انا كان الكيك اللي عندي كان زياده بس مش اكتر. إيه خلاص كده زي ما انتم شايفين، كده بقى زوقته، حطيت كده، اللي حطيت عليها كريز واللي حطيت عليها الفرماسيل، وزوقت بقى بالشكل ده كده عشان طبعا يعجب الولاد، لازم بقى حبة الوان كده عشان الولاد. بصوا بجد شكله في منتهى الشياكة والأناقة، والطعم بقى خطير جدا جدا. حاجة كده في منتهى الشوكولاتة، شوكولاتة في شوكولاتة بقى، حاجة كده في منتهى الشوكولاتة. إيه بس بقى، ايه بس كده بقى، وده كان الفيديو اليوم، وده كان روتيننا النهارده. اتمنى ان اكون حد خفيف على قلوبكم. اتمنى الفيديو ان شاء الله يكون عجبكم. بس كده، واشوفكم ان شاء الله في فيديوهات جايه باذن الله. وكل سنه وانتم طيبين، وهابي فالنتاين داي. عيد حب سعيد علينا وعليكم يا رب. وطبعا كل ايامنا يا رب ان شاء الله تكون اعياد، وتكون حب في حب يا رب. بس كده، واترككم في رعايه الله، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.